أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله قدير. والله قدير. والله قدير. والله قدير. والله غفور رحيم. والله غفور رحيم. والله غفور رحيم. غفور رحيم. لا ينهاكم الله لا ينهاكم الله. لا ينهاكم الله لا ينهاكم الله عن الذين عن الذين عن الذين عن الذين لم يقاتلوكم لم يقاتلوكم لم يقاتلوكم لم يقاتلوكم في الدين في الدين في الدين في الدين ولم يخرجوكم ولم يخرجوكم ولم يخرجوكم ولم يخرجوكم من دياركم من دياركم من دياركم من دياركم أن تبروهم أن تبروهم أن تبروهم أن تبروهم وتقسطوا وتقسطوا إليهم إليهم وتقسطوا وتقسطوا إليهم إليهم وتقسطوا إليهم وتقسطوا إليهم إن الله إن الله يحب يحب المقسطين المقسطين مقسطين مقسطين إن الله إن الله يحب يحب المقسطين المقسطين إنما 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 ينهاكم الله ينهاكم الله ينهاكم الله ينهاكم الله عن الذين عن الذين عن الذين عن الذين قاتلوكم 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 في الدين في الدين في الدين في الدين وأخرجوكم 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 من دياركم من دياركم وأخرجوكم من دياركم وأخرجوكم من دياركم وظاهروا وظاهروا على إخراجكم على إخراجكم على إخراجكم على إخراجكم أن تولوهم أن تولوهم أن تولوهم أن تولوهم ومن يتولهم ومن يتولهم ومن يتولهم ومن يتولهم فأولئك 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 هم الظالمون هم الظالمون هم الظالمون